رجال غصبا ما على اكبر واحد. ليش ما حكيت الحقيقة العاد؟ ما حكيت الحقيقة حبيبي، انا ما اريد احد يحكي بالهذا، بس انا من البارحة لليوم 7000 واحد دق علي و7000 واحد دق. يلا اطلع من البسطيه وانا حاضرك، امشي ولي. ثلاث محلات وين الرجولة بالموضوع؟ بابا، الرجال يحكي الحق على قصر رقبته. الرجال، انا رجال اليوم، ليش كل العالم ما تقدر تقول لي على عينك حاجب؟ انا رجال، كلمتي وحده. كل شيء فيكون خلاص، هاي لك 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 مو لك. شنو انت عندي ثلاث محل، خلي عندك 50 محل، شنو فائدتك ما عندك كلمة؟ ابو العيوره، شنو تعبالك؟ وميرا، ميرا انت شو مثلهم بالرجال، ما يخالف، بك تعذره وياه هذا ميرا، لا شنو؟ لا بالعكس، ميرا اعتذر وقال لك انا دزيت، وهذا مو رجال. لا، ليش يطول وياك بالنصب؟ خب انت المفروض ما حد يكذب عليك. ايش ابن قحبه، انا ما شايف هذا التيك توك كله. لا، بس ليش تسب انت الامهات؟ فيك ابن القحبه، ايش فيك؟ سكرت علينا اخت الاثنين. ليش طولتها وكان تقول الزعيم كذا كذا؟ انا غلطان، غلطت. نغلطت يعني نغل، انت لقيط لك، انت لقيط وامك منيتشه بيك وانت مو بالخميس. وضح، ما اقول الحكي هذا، وضح. بس تحب واحد يجيب غلط لنفسك. اسمع عيني ميرا، انا بالنسبة لي احترمك، تمام؟ وحبيتك، شجعتك فقط. وانا اسف اذا طولت وياك. يا شجع صفاء، حاله حال سنفور هذا، باكر ينيشون بيه، اي داعم ياخذ ينيش. بس انت عمري بشهر، هسه انت كله بشهر بشهر، وضح، اعطيني مجال. دقيقة دقيقة، هسه انت لو من اول مرة ميرو. قصي قصي قصي، سؤال، الرجال اعتذر وخلص، سد موضوعه، خلص. وانا اللي انظلمت. قصي، ارجع لي نفس الشيء، خميس وما خميس، ماكو 200، ماكو احد صالحكم. قصي، هذا وضح جزء ما يعرف، هاي عبره الغيرة والغيرة. يعني الاخ قصي، يعني انا ما اعرف الولد عن طريقكم. قال يسحبك مستعد، شنو بحال ورثين انا؟ سحبن شنو؟ اجا ليش مساج. بابا، ليش بابا هيك ميرا سويت؟ ليش؟ بابا، اف ميرا معاوش بيك انت. يا ولد، ترى سحبهن، المبلغ مالي. تعال خلي سحبهن. قصي يناشد دقيقة. تفضل عني واحنا ناشد. خاف واحد يجي هسه ستيفان خطيه، يعني الولد ستيفان كلكم عندكم ثقة بيه. يا بثق بام البنين، لو وصلت رجع لي إياها. اسمعني قصي، اكو موضوع اكبر من ورقتين، قل لي شنو؟ شنو حبيب قلبي؟ اراد يخرب ميرا ويانا. قصي، انت يجوز عندك ورقتين وصلت لك، ما له خاص. اني هذا الولد احكيها قدامه مو وراه. هذا الولد اذا وقع بشده هنا، منو له؟ انت اقرب واحد له. وما حد يوصل له من تحمل حديده، تمام؟ اني هذا اجيبه يمي، وهو دائما يقول لي اجيك باكر، اقول له okay، مو هسه، اعطيني مجال. هذول العالم مثال الهاي القصار القامة، حتى علوكي ماكو ولا هذا حسن، كلهم يشترون بالفلوس، تفهمني ولا لا؟ عبالهم دايمين الهم. اعطيني واحد بالبسطيه غير ابو شكري وانت وثبت وياي. هسه هو الزمال. انا للموت وياك زعيم، ما اتركك ولا اخونك ولا احكي عليك مثل هذا الكلب هذا، يجوز حتى حاكي عليك. قتل نفسه هسه النوبة، حتى من النوبة هسه هذا قتل نفسه. شوف بابا، خلص انتهى الموضوع. لك عمو ذاك، عمو ذاك يا عار، عمو صدق ابن الكلب، عمو ورقتين يبيع صديقه، يكذبه قدام العالم. لا، ما بعرف لو عابرة. ما ما بعرف. تزل ولا يسلع قلب المتابعين، والله العلي العظيم بس يكذب عليهم وما يعطيهم فكرة صحيحه هذا. وهذا شوف. خطوة يمشي بلك. قصي قصي، هذا ابو شكري اللي واثق. باستراليا، هذا لا، كان باستراليا. تكذب علينا انت. هلا حكى ابو شكري. دقيقة دقيقه، خلينا نسمع. هذا اللي باستراليا من السمن، اهلا فاتحين له محل من السمن، تمام؟ وقاعد مثل هاي شبيكم، يبوقوه ينيشوه، ما يعرف شو الموضوع. والله ميرو، والله ميرو، لك انت علست لي ميرو قدامي، انت هذا ابو استراليا هو علس ميرو قدامي، وميرو خابره وذاك قال له ما انطي بيك. شوف، فاحنا لازم مو نصير ضدهم، نقول له عم انت خطأت، جل من لا يخطأ، عف على صفحة. بس دول الغربة اللي يتحكمون بيكم انا ما اريدهم، حتى النسوان. منو سنفور؟ مو صدقتها هاي العراقية، صدقتها الثانية. تخابره تقول انا حسب. حجيبك. حسب فراستي هذا قصي صبي. هسه صبي، مسيحي، مسلم، مو رجال. افغاني افغاني. مو رجال بابا. انا عندي رجوله ادب. اشوف هسه قلت لكم، انا قلت لكم انهضمت وحلفت، وهسه بين ها كتل نفسه. هاك اسمع، شو تريد؟ شو تريد؟ صفاء. شو تريد من صفاء؟ هاي ترى هاي افتح live، خلي العالم تسمع. ترى هاي الغلط والفشر عيب. انت رجال ولا مو رجال؟ رجال، دا اقول لك انا رجال غصبا ما على اكبر واحد. ليش ما الحقيقة حكيتها من خابرتك؟ حبيبي، الولد اني قلت له ما تقول لحد، اني قلت له ما تقول لحد، عيب صفاء، عيب انت. شنو لا تقول لحد؟ انت مو دزيت لي هويته؟ شلون؟ انت مو دزيت لي هويته؟ قلت لك دزيت هويتي، بس ما دز لي لا اسم ولا كل شيء، حتى ستيفان يعرف. انت مو دزيت لي هوية ميرا ولا لا؟ راح اكذب. خليك. ميرا راح يقول لي هذا راح يكذب. هاي شنو هاي؟ انت مو دزيت لي هوية ميرا ولا لا؟ اي صحيح، دزيت لك. لا، ليش ذكرتوه؟ الخلفية مالت. لا، ليش منه خابرك ما جاوبتني؟ اقول لك عندي شغل، انا بالمحل هسه 3. يا من كل شغلك على يالي بشغلك، لا حدا كل بسطيه تدخل بيها، التي بشغلك ابو البسطيه ابو العيره عندك شغل، عشان كل بسطيه متابعها. عمي سمعتوا؟ من بعد روحي، هاي المحكمة خلصت لو بعد هي المحكمة؟ انا مسامح ميرا، قول ليش؟ ميرو. حلو، الله ما يسامحك. راح اعوفك، ما راح اعوفك على هاللعبة اللي لعبتها علينا وعلى هالشغلة اللي سويتها بينا. بصي، انا انا بعد ما مسامحك. صدقك ميرو، والله العظيم طلعت. بصي. انا كممثل جباكني عندي. بصي، قبل تمثيل لك. ساعتين زين لو شقت بطولنا. ما التمثيل، انا تغيرت. بصي، ما بخلي احكي العالم دقيقه. نظلم الرجال بسببك زين. العوض ابو شكر، خلي احكي، يعطوني مجال. قصي، بس من رخصتك زعيم، اكو شخص من كاليفورنيا، تفضل جilbert. شنو هاي اليوم احنا خلاص تليفونات راديو؟ شباب. من رخصتك زعيم. قصي تاج الراس حبيبي، ولا يهمك، ال 200 راحن اجى عندك يمي 100 دولار، ووضح عندك يمي 100 دولار، باكر بحيل الله اقدر اشحن. جilbert من كاليفورنيا. باكر احول الوضع 100 بس يمكن اقدر احول. حولهم لي، انا راح ادزها ستيفان. ماشي. Thank you. Gilbert حبيبي. ولا يهمك خويي. Thank you حبيبي. با ميرو، اكو غير قصي وما قصي، هاي با لا تبيع بس الزعيم وتبيع دقيقة. البسطيه. دقيقة دقيقة، سوي كتم. يعني بعد روح على هالمشاكل كلها اللي صارت، يعني لازم ينزل اسد لابو شكري، صح؟ بس دقيقة، اعطيني مجال. انا بالنسبة لي احكي. الف واحد يطلع غير قصي غير. قرت علينا تخلي احكي الف والف والفين. انا ميرو مسامحه، اللي يحكي على ميرو ما احترمه صراحه، اللي ياخذها بغير نظره وكيفه بعد. قول لي. احنا همنا مسامحين، انا همنا مسامحين. انا يا اخوي. يعني دقيقة دقيقه، انا ما راح احكي ولا غلط عليه، دقيقة صفاء، احترم رايك. يعني من ذاك اليوم لهذا اليوم الفيديوهات والما اعرف شنو اللي ناكرها اذا صحيحه. دقيقه. احكي صفوان. تمام. احكي صفوان. Okay، تفضل بيانات. اذا يا عالم، يا خلق الله، اذا هاي الامور اللي كان يحكي بيها قصي قصي. دليل. بس بروح امك سؤال قصي، اكو شغله تفهمني انت لازم. ميرو، صفاء يحبك، لا تخسره، تمام؟ بس سؤال.